رمادي، ابو الحوض، ابو المستعجل، ابو التبريد، رمادي، رمادي حالي، رمادي، رمادي ابو الحوض، ابو المستعجل، ابو التبريد، على السريع، ابو الرمادي، ابو الرمادي، رمادي ابو المستعجل، ابو الرمادي. الله يساعدك عمي. هلا عيوني، هلا مرحبا. رمادي؟ نعم. بيش قد الحوض؟ وحديك لو تريد يعني نفرات؟ لا واحد بس، شوي مستعجل حوضك. 40. تقول لي ب 40 وين رايح هاني؟ قال عدت البنزين هسه الله وكيلك، البنزين هسه ب 35000 دينار. خرب دهن دب الدهن همينه ب 18000 دينار هذا. لا تقوم تبشبش عاد تدب الدهن طائرات والله وكيلك بنشرت هسه مرور هسه الزمان ياخذ من غرامة 18000 دينار. خما طلعنا براسي حج عليك. طلع اذا ما طلع منك ومن ذاك انا شاخر لهني اخر الات. لا على 10 تروح. خال انت جازك علي رمادي ب 10000 شرفك، اخرب التاكسي واخرب شيب ابو كل من يشتغل تاكسي زين؟ لا انت عاد حرام لا اشتغل قواد بابا غرايب اشرف لي من ان شاء الله التاكسيات. والله بكيفك تعال. لا خالي ما اروح ب 10 يلا ما اروح. لا والله يلا يا ابو علي. والله تكفلنا اقول لك ما اروح حتى غدا ما متغدي وماكل طنخره خرب السيارات كلها اليوم. انا على السيارات لابو السيارات زين لابو حيطان قواد خير. على كيفك عمي ما يستوجب ترى هيك. لا يستوجب على كيفك، على كيفك بس على كيفك. يستوجب ونص والله اليوم. انا بوجه من مفتح اليوم، بوجه من مستفتح. ها؟ انا على ابو البراديات ابو التاكسيات كلها زين زين يلا. 10000 للرمادي انا قواد واقفين هنا. اخرب هيك سيارة، اخرب هيك ان شاء الله طالع حظها مناويش زين. على كيفك عمي على كيفك، كسرت السيارة خرب. خربيها على ابوها لابو منع. يلا برازيلي.